العشر الأواخر دخلوا، ونركز بقى علشان ننول الغفران في العشر الأواخر دول. اللي فات منه رمضان يلحق نفسه، لسه في فرصة قدامه. الأيام العظيمة اللي لو صمناها وقمناها كل ذنوبنا هتتغفر بإذن الله. لا حقيقي حاجة تستحق الفرح والاحتفال كمان، حاجة تستحق ان احنا ننسى الدنيا بكل همومها وأمراضها ومشاكلها وناسها اللي مضايقنا ومعكننين علينا حياتنا، ونفتكر بس الأجر العظيم اللي هنرزق بيه من صيامنا وصلواتنا وتلاوتنا للقرآن الكريم والصدقات وإفطار الصائمين والأذكار. كل لحظة هتمر في حياتنا في الأيام العظيمة دي لحظة عظيمة مش هتتعوض، والدقيقة اللي بتمر من عمرنا ما بترجعش تاني. انسوا الدنيا بكل أحزانها وهمومها، وقعدوا تخيلوا بس كده جنتكم وهي بتتزين علشانكم، بتتزين بأعمالكم الطيبة. انت هنا في الدنيا عمالة تحدفي بذور تزرعي بيها جنتك في الآخرة. متضيعيش الفرصة. يا علم هنعيش لبكرة ولا لأ؟ أبسط حاجة لما بتقولي سبحان الله وبحمده بتتغرسلك نخلة في الجنة، ومش زي نخل الدنيا. ده في الأيام العادية، أمال لما نقولها في رمضان وفي العشر الأواخر أجرها بيكون عامل إزاي؟ قيسوا بقى على كده كل الطاعات والرحمات اللي بنفوز فيها طول السنة حاجة، وفي شهر رمضان حاجة تانية خالص وحساب تاني خالص. فاوعوا تضيعوا لحظة من العشر الأواخر دول كلهم. مش هقولك بقى الليالي الوترية بس، كل العشر الأواخر ما تضيعيهمش. يومنا كله يا إما يكون طاعة لله، يا إما نكون نايمين علشان نصحى تاني نطيع الله. بلا مسلسلات بقى، بلا أغاني، بلا وجع قلب. كفاية ذنوب، ما احنا طول السنة غرقانين في الذنوب. ما ينفعش يعني تجيلنا الفرصة لحد عندنا ونضيعها، يبقى كده مفيش عقل. شفنا مسلسلات وأفلام كتير، كسبنا ايه غير الذنوب وضياع عمرنا في الخسارة. وسبحان الله، الشياطين بتتسلسل في رمضان إلا شياطين الإنس اللي الشيطان بيقعد يدربهم طول السنة علشان يتحبس في رمضان وهو مستطمن هيقوموا هما بالواجب بداله. بلاش عايزة ألحق الحلقة الأخيرة، لازم أشوف المسلسل هيوصل لحد فين، لازم أشوف هيقفل إيه. لا سيبك من كل ده. ملاية حلوة كبيرة كده وتتحط عليه، ويستحسن لو تبيعيه لو تقدري يعني. لو ليكي كلمة ومسيطرة في البيت اخلصي منه، وما تقوليش هتفرج على الحاجات المفيدة بس. لا، في عندك حاجات أفيد مطلوبة منك في رمضان، رمضان أولى بيها. طب برنامج الطبخ ده بس؟ لا. طب نشوف الأخبار عشان نعرف الدنيا ماشية ازاي؟ لا. أخبار ايه؟ هتعمل ايه لما تعرف؟ ما انت بتسمع الأخبار طول عمرك، عملت ايه؟ حصل ايه في الدنيا يعني؟ احنا عمالين نطلع من حرب نخش في حرب، هو الدنيا والعة. بنتفرج على الأخبار طول السنة طول عمرنا والدنيا عمالة تخرب. اقفل يمكن تتصلح. بلا أخبار بلا بتاع بقى، نركز في آخرتنا وآخرة ولادنا وأزواجنا وأهلنا. لموا بعض وصلوا قيام الليل سوا، اختموا المصحف سوا، مش الأخبار. الأخبار موجودة طول السنة مش هتطير، رمضان هو اللي بيطير. فخلينا أذكياء وبتوع مصلحتنا، ونخلي عينينا فارغة قد كده اهو على الأجر والثواب اللي هناخده في العشر الأواخر دول، وندعي وننوي إنها تكون بإذن الله أجمل 10 ليالي مرت علينا في حياتنا، ونعمل فيها طاعات ما عملناهاش في حياتنا قبل كده. وكل عام وانتم وحبايبكم واخواتكم وقرايبكم بكل خير وسعادة وحب يا رب. واشوفكم على خير في حلقة جديدة ان شاء الله على قناة كنزي لايف واي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.